بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم مرة تانية في قناة وتحديات متنوعة. النهاردة إن شاء الله كنا مصورين الفيديو السابق عن جوز العصافير دول لما كانت بتوضى بالعيش، وما كانت بتحضر، وما كانت باضت. دلوقتي قلت أصورها لكم تاني وهنتابع مع بعض إن شاء الله لحظة بيضها وفأسها. إن شاء الله دلوقتي جيت أفتح العيش لقيته ما شاء الله مطلعة، قلت برضك لازم أوريهولكم. هو دلوقتي سبحان الله ذكر لحظة اللي هو بيأكلها عشان تخش تأكل عيالها برضك وهي بتاكل برضك. بس سبحان الله لحظة جميلة اهي. طبعا العصافير شيء جميل وشيء حنين ما شاء الله، هم بيحبوا بعض، لحظة حب مع بعض. برضك دلوقتي هوريكم زغاليلها في العيش. لسه كانت بايضة ما شاء الله 4 أو 5 بيضات، جيت افتح لقيتها لسه اول زغلول طالع اهو. دلوقتي برضك لقيت الفأس طالع، قلت احطلهم برسيم. برسيم طبعا فيه تغذية حلوة ليها ولعيالها اهو. البرسيم اهو بتاكله برضك. جنيبة وبلكم مع بعض برضك. طبعا انا مطلعها دلوقتي هوريها لكم. بسم الله الرحمن الرحيم اهو زي ما انتم شايفين اهو. دي اول ما شاء الله زغلولين اهو، ولسه ما شاء الله 3 بيضات تانيين او 4 اهو. برضك سمر اهم فيهم كبس ان شاء الله، فيهم زغليل ويطلعوا بسلام. وبرضك مع بعضينا هنطلع حاجة حاجة، واول ما تطلع وتكمل باقي البيض فأس ان شاء الله. برضك هوريكم طريقة الاهتمام بالعيش والزغاليل كنظافة برضك عشان ما يتعجنوش فوق بعض. طريقة تنظيف الخشبة بتاعت العيش برضك، ومراحل الزغليل كلها من أول فأسها مع بعض لحد إن شاء الله ما تكمل ريشة زي أبوها وأمها وتخرج وتاكل لوحدها وننقلهم لوحدهم تاني. هي كانت ما شاء الله وتمام. بص هي دلوقتي هتخش إن شاء الله وتأكل عيالها زي ما انتوا شايفين اهو. لسه هحطلهم أنا أكل ومية وقلت برضك شفت الزغلول قلت أحطلهم برضك برسيم وكده. برسيم برضك فيه فيتامينات حلوة وبتقوي برضك الزغلول ونأسسه اهو زي ما انتوا شايفين اهو. كده بتاكل وتظبط اهي. دخلت أكل زغلول اهو كده دخلت اهي اهي زي ما انتوا شايفين. وطبعا ان شاء الله هنتابع مع بعضنا برضك الجزء التاني اللي احنا كنا مصورينه برضك ده اهو. رميلهم برسيم برضك بس دي لسه ما طلعتش يعني. ان شاء الله برضك اول ما نطلع هوريكم زغاليلها ان شاء الله. برضك نمشي مع المراحل كلها لحد ما تكمل ريشهم زي ابوهم وامهم برضك، ويطلعوا ياكلوا لوحدهم وهننقلهم زي ما انتوا شايفين اهي. برضك نبص عليها لعلمكم ما بصيتش، بس انا برضك هبص اشوفها لسه. لا دي لسه ما طلعتش زي ما انتوا شايفين البيضة اهو لسه ما طلعتش. ان شاء الله برضك اول ما تطلع ان شاء الله هوريكم برضك زغللها وكده اهي زي ما انتوا شايفين اهي. دخلت برضك ترقد ما بتطولش، ساعة ما نفتح باب البيضة تخرج تجري طبعا عشان ترقد على عيالها تاني اهو زي ما انتوا شايفين اهو. كده دخلت تأكل زغللها ان شاء الله بأمر الله. برضك هوريكم انا مراحل كبر الزغاليل، وبرضك ما تخلص بيض خالص هتبتدي بقى نبتدي ننضف خشبة العيش اللي بيقعدوا عليها برضك عشان وساخة. نقعد ننضف أول بأول طبعا عشان ما تعجنش تحت رجليهم وتمسك ضوافرهم وريشهم عشان الزغلول يطلع نضيف. زي ما انتوا شايفين الدكر بياكل اهو الأكل بتاعهم دنيبة وبيلكم وفلارس. طبعا لازم الفلارس دلوقتي طبعا عشان الزغاليل وكده تأكل فيهم يبقوا بصحة حلوة بصحة جيدة. طبعا انا داخل دلوقتي لسه طبعا في بيض، تبقى قاعدة على البيض وقاعدة على الزغاليل برضك، او تخلي الزغاليل على جنب وتاخد البيض كده لحد ما يطلع. وان شاء الله خلال بكرة او بعده هيكمل البيض كله ان شاء الله ويطلع زغاليل.
طبعا في اي سؤال اكتبولي في تعليق وان شاء الله هرد عليكم. ما تنسوش اللايك والشير والاشتراك ودعم القناة ليوصلكوا كل جديد ان شاء الله. اهو عشان حاططلهم برسيم كله عمال ياكل دلوقتي. اهو زي ما انتوا شايفين اهو. برضه نفتح نشوفها بتعمل ايه مع الزغاليل. اهو لا خرجت اهو زي ما انتوا شايفين اهو. اهي طبعا ما شاء الله مالية معدتها اهي، مالية معدتها اهي عشان تخش تأكل برضه. ان شاء الله احنا مع بعض ندعم بعضنا ان شاء الله. لو في اي سؤال بره زي ما قلت لكم اكتبوا في تعليق وان شاء الله ارد عليكم مع بعض ان شاء الله. متنسوش اللايك والشير والاشتراك. شكرا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.